والله الله يكلكلنا وندموش إن شاء الله بإذن الله كل من قرب الله يشولج بنيا ينيتال إنما الأعمال بالنية سيون كل من قرب بنيانو يشولج ينيتال ولكن كن فيكن هنا تهون ميلو الله أكبر الله نو الله سبحانه وتعالى بميامت أبن شكروج بميامت ألن دستاوج كل يمنا مساقنو كورا يا أخوات شكر شمتا الحمد لله دستا شمتا الحمد لله ميلي سوق الله يرغن والله الله نقول منا مساقن بارو شابك يا أخي الله سبحانه وتعالى نقصنا مساقنو يا الله نعمة يجأمر الوندمي زاري الدنيا لا يمتشغراجنن عني والله الله سبحانه وتعالى ناقا آخرة لاي